السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه هي المكسيك في هذا النهار، هذا هي المكسيك في هذه الازمة هذه ديال هاد العصابات المخدرات. هكا عايشه يا ولدي. هاي البشر ما كاينش، ما عدا قليل من تيمشي يتقدى شي حاجة ولا الا لقى فين يتقدى بعدا اصلا. بحال دابا هادو اللي دايزين من هنا، ما كاينش الثقه، والله ما كاين الثقه بالله. كلشي ساد على راسو. اليوم ولا الاثنين، normalement تيكون هنا البشر وبنادم غادي جاي انت كلشي مسدود، كلشي ساد على راسو. اللي تقدى شي حاجة تقداها وجاي بحالو. حنا غنمشيو لواحد الحانوت لهيه. دابا المشكلة تلقى الحانوت، ما تلقاش داكشي اللي بغيتي، داكشي اللي بغيتي ما تتلقاهش. تلقى كلشي عنده غير شي حاجة قليله صافي. لان الشركات صافي مسدودين، الخدامة ما خدامينش. ايوا واش غدير؟ وصلنا لهنا لواحد الحانوت، ولا المشكلة ما تلقاش عنده داكشي اللي بغيتي، الماكلة وهادي، بحال الخبز، بحال المواد الاساسيه. كاين الماء، كاين كوكا، كاين صافي، هادشي اللي كاين. تا الشركات اللي غادي يزودوا الحوانت وكذا وهادي ما كاينينش، فهمتيني؟ وبنادم قليل. هذا راه الاثنين دابا، هادي راه الاثنين وراه تقريبا شي 3 ولا، يعني هذاك الشيء ديال التشيب صح كلشي سالالو، حتى البيض سالالو، المواد الاساسية والو. هات الكالم. Pregunto por tortillas. Sí. No hay. Vámonos a Soriana, ¿no? ¿No, Joaquín? Mi amor. Ay, amor. Ya prendieron atrás del Walmart. Hijos de su madre. Mira nada más. Aquí en Walmart en Plaza Altea. Ya le prendieron allá atrás. رجعت الحياة عادية يا ولدي، ها. رجع كلشي عادي، كلشي محلول. ها انت هذا اللي حدايا محلول، هذا محلول، هذا الصطافيطات ديال السلعة تدوز. حتى بنادم عنده الفلوس، اخ صاحبي عنده الفلوس. خلينا من البنادم ديال امو تيبكي وتيشكي، عنده 16 دري ولا 17 دري وتيبكي، وانا ما لقيت ما نوكل ولادي والو. طب انا شكون قال لك ولدو؟ شكون قال لك ولدو؟ انت كلشي محلول، كلشي.